اعطيني. المساء رح اصل. تعال اغا، تعال بسرعة، والله عم نستناك على نار. هات لاحكي معه بقى. اغا عم اقول لك تعال بسرعة، بس ما رح اتحمل لاحكي لك. الحمد لله اخذت العلامات اللي بدك اياهم مشان القبول بالجامعة. موبايل احكيها. شو هالسفرة هي؟ ما شاء الله كلياتكم صايرين مثل البلبل اللي بالع توت.